لومي مول بإدلب المدينة جاب لنا بضاعة جديدة وتشكيلة جديدة، الإماراتية الأصلية والتركية الأصلية، وبنفس الجودة اللي عودنا عليها فيها. وهالمرة الحسومات اللي عملنا إياها بتوصل ل 50% من الطقومة والبناطرين والبلوزات. تمام، مثل هيك بلوزة نوعية القماش تبعها موهير. تمام، موجود عندهم الألوان كلياتها. هي البلوزة بسعر $18. تمام، الموديلات لفساتين التريكو كمان موفر لنا اياها، مثل هيك موديل كمان بسعر $25. ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك هذا الموديل كمان اللون الابيض والاسود، وعندك هذا اللون كمان اللون البني والاسود كمان بسعر $25. العبايات الاماراتية كمان موجودة، صنع الامارات واستيراد من الامارات باسم لومي مول حصرا. عندك مثل هيك ما شاء الله بتيجوا قطعتين، الشال والعباية. هذا النوع الاول، وعندنا هون كمان الموديل الثاني كمان قطعتين، عندنا الشال والعباية بسعر $25. صنع الامارات، برجع بحدد صنع الامارات ومن استيراد من الامارات حصرا باسم لومي مول. والتشكيل الثاني من العبايات، هي العبايات هون بتيجي كمان 3 قطع. تمام، عندك هيك موديل. تمام، راح افرجيك شغله لحتى نبهك على الجودة تبعيت لومي مول. انت لما عم تشتري هاي العباي، هاي العباي طبعا 3 قطع، عنا الشال وعنا الداخلية وعنا الخارجية. ولما عم تشتري كمان انت عم تاخذ جودة لومي. تمام، انت عم تاخذ جودة اللي عودنا عليها لومي مول. ومن ناحية الفساتين كمان فساتين بانواع موجودة، فساتين اسطنبولية اصلية مشغولة باسطنبول ومبعوثة على سوريا باسم لومي مول. وراح اركز لكم كمان على موديل، هذا الموديل الوحيد اللي فات منه على سوريا باسم لومي مول. ما شاء الله تبارك الرحمن. كمان في منه الوان، شوف تفرج هذا اللون، شوف هذا اللون ما احلاه، نزله ما شاء الله تبارك الرحمن. وبالاضافة لفساتين السهرة كمان موجودة باشكالها وانواعها. تمام، وترتيبتها الجديدة، بالاضافة الى فساتين اللانجري كمان موجودة. وبالنسبة للمناطق عندك الطويل والقصير بنفس السعر، خصم 50%. عندك من هذا النوع وعندك من هذا النوع. تمام، عندك جوخ وعندك شاموا. وبالاضافة للبيجامات كمان تشكيله واسعة وكبيره كمان بالجودة اللي عودنا عليها. وبالنسبة كمان للعبايات الاماراتية في عنا هيك موديل، هذا الموديل الجديد والترتيبه الجديدة هاي المانا موجودة بإدلب كمان. عداك عن هذا الشيء، شوف هاي الكم، هذا الكم كمان جاي قطعتين ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك كمان المنطويات، وبننزل لتحتهم كمان عندك الشالات. بالنسبة للشالات الإماراتية اللي شفتوهم مع العبايات، انتو طلبتوا شالات تكون لحالها غير العباي، كمان انوجدت الشالات الإماراتية بهالجودة بهالأناقة هاي، واللي اجت باسم لومي مول على سوريا. وبالنسبة لأنه نحن فتنا بالربيع، جابوا لنا هيك ترتيبة جديدة بسعر $35 قطعتين، ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين شلون؟ عندنا كمان الألوان موجودة كلياتها. شوف تفرج هذا اللون مثلا، هذا اللون جديد على السوق بهالترتيبة هي وبهالأناقة هي. وعداك عن هذا الشيء ما نسونا كمان بالشالات اللي بتنحط على الكتف بهالأنواع وبهالترتيبة هي الجميلة والهادية والراقية. وبالنسبة للشناتي، الشناتي الموجودة شيء فخامي بأشكالها وبأحجامها الكبيرة والصغير والمتوسط. تمام، وبأشكالها الكثيرة الموجودة مثل معكم شايفين. عداك عن هذا الشيء كمان منيح اللي تذكرتونا لومي مول، يعني تذكرتونا بشغلة هاي العود الشرقية، تذكرونا بالعطورات العودي كمان الأصلية الإماراتية، ما شاء الله تبارك الرحمن. عداك عن هذا الشيء شو تفرجون؟ هاي شو هي؟ مخملية، مخملية للنساء، مخملية للنساء. شايف شلون؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. صبايا طبعا لومي مول كله لكم، يعني حتى غرفة التصوير عاملين لكم اياها لكم، نحن ما لنا شيء فيها، نحن ما لنا غير هاي ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للاكسسوارات اللي شايفينها عندكم ما شاء الله تبارك الرحمن، جميع الاكسسوارات موجودة بالجودة كمان نفسها. وبالنسبة للتواصي شي ان وترنديول هني اهم شغلة واللي اكلين البلد ما شاء الله بسوريا، ترنديول وشي ان، بامكانك تطلبهم مباشرة من عندهم. بدك كمان الطلب يجي لعندك على البيت كمان موجود، بدك كمان تستلمه من هون كمان بامكانك تيجي على المركز لهون وتستلمه. تمام، عداك عن هذا الشيء مهم كتير انك تتابع صفحتهم لحتى تعرف كل جديد رح ينزل عندهم ان شاء الله. وعلى العيد كمان ان شاء الله في بضاعة جديدة رح تنزل وهي اكيدة، وانتظروا الفيديو القادم ولا تنسى تتابع الصفحة. وبالنسبة للبضاعه الكورية كمان ما نسونا منها، طبعا للنسوان بس مو للرجال، كولاجين وترطيب وتفتيح ونضاره كمان موجودة كلياتهم. عداك عن هذا الشيء مخمريه الجسم للنساء كمان موجودة، شايفين شلون؟ كمان باشكالها وانواعها ما شاء الله تبارك الرحمن. والشغله الثانية اللي جاي كمان من الامارات، والشيء واللي هي الاصلية والمكفوله انها تضل 24 ساعة بالبيت، اللي هي البخور الاصلي. شايف بخور ليلة ملكي، عندك هون بخور الهيبة، عندك هون الابيض، عندك هون انا الابيض، كمان هالشغلات هي كلياتها موجودة بمركز لومي مول. برجع بذكر لكم العنوان، العنوان مركز لومي مول، ادلب المدينة، دوار السبع بحرات، جانب كيوي كافيه. ولأي سؤال واستفسار كمان بإمكانكم تكتبوا لنا بالتعليقات، هن مباشر أو أنا راح أرد عليكم كمان بالتعليقات. الله يسعد لي إياكم فقط لا غير.